صباح النور الغزالات ديالي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كي درتوا مع الصهد؟ كلشي بخير؟ وليداتكم نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معكم نهاري، غتبقاو معايا نشوفوا كيفاش غندوزو هذا النهار. كيف ما كتشوفوا اليوم راه الحراره، انا البارح ما قدرتش نقعد في الدار لحقاش الدار عندي سخونه بزاف. جيت بت عند الوالده حيت الغالي قتلوا لي الصاد بلا قياس. عرفتي راه ما نقولش لكم تيبات مسكين تيبكي، ما استحملش الصاد لحقاش عندنا الدار سخونه لدرجه ان الشراجم واخا تنحلوهم ما كيدخلش منهم الغربي نهائيا. مازال عند ماما هنايا الشراجم عندها كيدخل شويه الغربي. واخا البارح كان الصاد بزاف، حتى اليوم راه قالوا غتكون درجه الحراره 46. اي والله يرحمنا يا صدى ربي. البنات هاني رجعت معاكم كيف ما كتشوفوا. السرديل منين كنبغي ناخذه من عند مول السرديل كنقول ليه حيد لي هذيك الجليفه الفوقانيه باش هكا كيسهل عليا. ملي كنجيبو كان غير نقيه ونحيد منه دوك الجنيبات اللي تيكونوا كحلين وكنغسلو مزيان وكنخليه يتصفى. المهم انا خديت هنايا جوج مطيشات حكيتهم في الطويجين اللي بغيت ندير فيه هذاك السرديل. غادي نشد هذا السرديل غادي نديرو يتطحن. غادي نطحنوا هذاك السرديل ديالنا. البنات غندير السرديل ديالي يتطحن، من بعد غادي ندير معاه شويه القزبور ومعدنوس. غادي ندير العطريه اللي درت هنايا غادي نديرها هنايا. غندير في العطريه شويه تاع السكينجبير، تحميره، كمون، هذا شويه الخرقوم، الثومه بطبيعه الحال. غندير شويه نتاع الحامض وغادي ندير في هاد لاصوص هذه غادي ندير معلقه ديال هذه مطيشه ديال العيشه. المهم البنات بقاو معايا. كيف ما كتعرفوا راه باقي ما خديتش هذيك السيبوره فاش كيتعلق التليفون. ان شاء الله نهار ناخذها غنبقى نصور معكم الديتاي تاع لي ديتاي، يعني ما غنفلت لكم حتى شي لحظه. يعني ديك الساعه غتكوني يعني التليفون في السيبوره وانت كتخدمي بجوج يدين. دابا كيف ما كتعرفوا راني قابطه التليفون بيد وما يمكنش ليا نصور، يعني ما يمكنش ليا نخدم بيد وحده. المهم انا فاش غندير هذا العطريه غادي نعاود نرجع معكم باش نوريكم العطريه اللي درت. كيف قلت لكم انا بطيطه هنايا وحده غادي نديرها للغالي باش طيب مع داكشي، باش الا بغيت نعطيه السردين نعطيه ليه شويه مع بطيطه. اما حنايا ما غاديش ندير والو، ما غندير فيه لا لا بطاطا لا خيزو لا حتى شي حاجه، يعني غنديرو غير بلاصوص. يعني غير لاصوص كيجي زوين وبزاف. بالنسبه الا كانوا عندك الناس كتار تقدري ديري ديك الخضيره باش شويه الطاجين كيجي عامر كيجي مبهاج. اما حنايا غير بوحدنا يعني غادي نختصروا وغنديروا غير هكاك. المهم نتوما معايا البنات. كوكو البنات هاني رجعت معكم بعد ما درت العطريه ديالي. كيف ما كتشوفوا راني درت لهنا العطريه، درت سكينجبير، درت الكمون، ودرت التحميره والملحه، ودرت الثومه، ودرت القزبور ياك. هنايا درت قزبور فخي يعني باقي يلاه كي درتو. هنايا درت القزبور كان عندي في الكونجيلاتور، ودرت الثومه حكيتها، ونفس العطريه اللي درت في هنايا هي اللي درت هنايا، وزدت هنا الحامض وهنا الحامض. وهنايا زدت معلقه ديال المطيشه ديال العيشه. صافي البنات هذا غادي نديرو فوق البوطه، غادي نديرو فوق البوطه باش المهم ديك المطيشه تشحر مزيان وتدخل فيها العطريه. وهذا غادي نطحنو. صافي ها هو طحنته كيف ما كتشوفوا راه تطحن مزيان.
البنات انا موالفه كندير مع الروز عادي، كنشدو كنسلقو، كنديرو مع هاد تنخلطو مع هاد الخليط ديال السردين. انا دابا ما متوفرش عندي في الدار، ما نكذبش عليكم، ما فياش اللي ينزل يجيبو، راه ماما ساكنه في الكاتريام، ما فياش اللي ينزل يجيبو، يعني راه اكتفيت بلا بيه. غادي نديرو اليوم بلا بيه. وبالروز كيجي واعر البنات، كيجي غزال. غادي نحركو هاد الشي ديالنا. نديرو شويه زيت العودينه عندكم، ما عندكمش ديروا غير الزيت العاديه. انا كنديرهم بجوجهم، كندير شويه من هذيك وشويه من هذيك، كتجي لاصوص بنينه بزاف. صافي غنخليوه يطبخ مزيان، وغادي نجي انا هنايا غنخوي هذا في شي بليصه، شي بول ولا شي بانيو، وغادي ندير كويرات ونبقى نحط في مطيشه، ونتلاقاو معكم من بعد ما نكمل. صافي البنات، هاني كملت الطويجين كيف ما كتشوفوا. درت هذوك الكويرات، كل واحد يدير الحجم اللي بغا. انا بطاطا ما بقاش ليا هنا فين نديرها، يعني غادي نسلقها وحتى كانوا ندير ليها مريقه معاها. راني ضفت هنايا الماء باش يطيب هذاك الشيء. والمهم البنات، منا يعجبكم. نتلاقاو ان شاء الله من بعد ما يطيب. البارحه البنات خرجت، مشيت عند مول الثوب، كنت غادي نشارك معكم داكشي اللي جايه، بصح ما نسيت، ما خرجتش معايا الصراحه التليفون. مشيت عند موتو، لقيت شي تويبات زوينين، حيت دابا عرفتو قرب العيد ان شاء الله باذن الله. فصلت نيت لماما، فصلت لعكوزتي واحد جوج تويبات غير البيجامات، وغنعطيهم لماما هاجر صاحبتي، اللي القناه ديالها هي هاجر اليغونس. ماما كتخيط خياطه زوينه صراحه الله. المهم غادي نشارك معكم دابا التوابات، بقاو معايا البنات. ها هما التويبات اللي قلت لكم شريت البارح. كيف ما كتشوفوا هادو هما اللوينات اللي خديت. هاد اللون خديته لماما، عجبها هاد اللون. خديناهما البنات ب30 درهم من المترو. شي حاجه زوينه البنات، ديال الخيط باردين بالنسبه لهاد الصيف. النساء اللي كيبغيو يديروا بيجامات ديال الدار بحال هكا، تيجي عندك شي حد ما كتبغيش كتبغي تستري قدامه، زوينين بزاف. عنده التواب ديال الجلال، التواب ديال القفاطن. مره اخرى الا مشيت عنده غادي نشاركهم معكم. المهم البنات، خديت هذا اللوين كيف قلت لكم لماما، وهذا اللوين الاخر اللي غادي نوريكم دابا خديته لخالتي ماما ايوب. خديت لها هذا اللوين حيت هي كيعجبها، كنشوفها بزاف كتلبس هاد اللوينات كيعجبوها بزاف. المهم البنات، غادي نحطهم لهم ان شاء الله يتخيطوا للعيد. غنديرهم لهم غير بيجامات ترواكار وخفاف. غادي نحطهم عند ماما صاحبتي هاجر اللي عندها القناه ديالها هاجر اليغونس. صراحه ماما كتخيط داكشي غزال البنات. بالنسبه اللي بغى يمشي يخيط عندها مرحبا به. غادي اللي بغاها يقولها ليا ونحط ليه نمره التليفون ديالها. المهم البنات، فاش تخيطهم ليا وتساليهم غادي نشاركهم ان شاء الله معكم. ايوا صافي، هادو هما التويبات ديالي اللي خديت البنات. ها هي الغديوه ديالي وجدات، كيف ما كتشوفوا راه كتجي بنينه كتشهي. كيف ما كتشوفوا هذيك لاصوص كتجي زوينه وخاطره. رافقتها بعصير، ما شاركتوش معكم هذا العصير. درت فيه المنون، ودرت فيه التفاح، ودرت فيه بنان والليمون. يعني خلطت فيه كل شيء. المنون البنات بالنسبه للبنات اللي ماشي مراكشيات هو البطيخ، حنا تنقولوا ليه المنون في مراكش. صافي البنات، هو العصير ديالي. رانا خويت لكم غير كاس هنايا باش يجي داكشي زوين. تمنينا الاعجاب ديالكم. حنا رجعت معكم البنات من بعد ما فقنا. انا نعست انا والغالي، فقت لقيت ماما عجنات هاد البطيبيطات اللي بتقليهم في الزيت، نفس العجينه البنات ديال البطبوط، غير عوض ما طيبوهم في المقله بلا زيت، حنايا كنقليوهم كيجيو بطريقه واحده اخرى تيجيو زوينين. عرفتي اليوم ما نكذبش عليكم، الصاد كل ما لاكلين ما غاديش نعس وسط النهار نهائيا. عاد ماما دابا عرفتي ملي تتقلي راه ما نقولش لكم، راه الصوضات وزيت الصاد ديال المقله راه الدوبل ديال الصاد. ايوا ليلى يلا الله يرحمنا يا سيدي ربي. المهم هاد البطيبيطات هما اللي غادي نديرو الكاسكروت، وكون مالاهوت اللي كتحيد هذاك سميتو
داك الدخان ديال القلي كون راه تولي الدار سخونه بزاف كتر ما هي سخونه. صراحه هذيك لاوطه البنات ضروريه تكون في الكوزينه. اي والله يجيب التيسير بنادم ملي تيدير محلو ويديرها ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هما البطيبيطات ديالنا هما كيتقلاو. غنبقى معاكم حتى نكملوا هاد الشيء اللي بقى لينا، ما درناش بزاف اصلا. صافي البنات، هما البطيبيطات ديالنا وجدوا. غادي نحبس هنايا لا فيديو. حنايا غادي نديرو ان شاء الله كاسكروت، ومن بعد غادي يجي ايوب غنخرج الغالي شويه يضربوا شويه نتاع الغربيله كاين شي شويه. ايوا نتمنى يعجبكم الروتين ديالي تاع اليوم. تهلاو فراسكم، ما تنساونيش من ابوني وجيم.